محمد، يا محمد. عم استاذ. حمودة اجى الضيف؟ لا والله اتأخر كتير. علمي علمك. طيب سوي لي قهوة لو سمحت. من عيوني استاذ. الوطن العربي في خطر. Ich verstehe nicht. بس إيه لازم افهمك اياها. المغرب، اليمن، الصومال. خلصنا، نبلش. You know me. يلا. يلا حطي عينك هون، عينك هون. شايف، شوفي العراق، العراق هاد شايفة؟ عم خربوه يا حرام، دمروه ونعلوا السلسفيلو، بدهم يخلوه مثل سوريا. انتم اصحاب المعالي والسيادة والسمو.